لا لسه قاعدين هون. انا مش هاخد كل الديكاكس دول، بس 2 3 كده بس. وانا هاخد البيت اقطعها قدام الباب، وبعدين ادور على ناخده لحمه. صح، انا واخد حبه صغيره، هاخد فرخه. سمعت البوق؟ سمعت ايه؟ بوق. بوق ايه؟ بتاع الكرمال العشرة هيرجم علينا تاني. اللي بيعمل يوووو عشان يجوا تلاقيهم جايين بالدور عشان قتلنا الناس كتير. الدور دوت انا هاكل استخبى، ماليش دعوة بيه كده. اضحي باللي بيه. Let's see.
فوق تحت. لا لا لا، الكلاب ده حاجة يمين وسط، مش عشان يشموا عشان يشموا. ماشي انا هنزل اكل كده، استناني. فين ده كمان؟ اريحي. لا استناني دوت. ده فين؟ تعالى اهو هتشوف ايه. اياك تقتل. هناك قدامك، عندنا كده. فينك؟ روح عند الباب شوفني بعد. فين الباب؟ الباب؟ الباب. امشي. طب اقف احسن. اهو شفتك بتغلى. خليك واحد.
ان انا اجمع الفحم، الفحم كتير وانا اخش بس تحت كمان تحت. الله، لا نكتشفه ده الاول. نكتشفه ايه ده الصغير ده على ايدينا؟ بس دوق بالتاني، بس ناخد الفحم. استنى ولقيت فحم جوه
عشان دول حركات الله يوم شديت كل اللي معايا انا قبل الدفاع. استبر يا ورع حبيبي يا ورع استنى اجيب فحم من هنا وانا مش فقير.